بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بكم الناس الكل، كيف ما العادة فيديو جديد وموضوع جديد. نقاط على الحروف. النقطة الاولانية راهي النقطة اللي صارت اليوم بالنسبة للترجي الرياضي التونسي في المباراة نتاعو، راهي ما حماتش ماهر الكنزاري هو اللي طار الفن، راهي حمات الترجي الرياضي التونسي باش تقعد فما حظوظ للتاهل في المركز الاولاني من دور المجموعات. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانيه، ما عندكش حتى اي وقت احسن من الوقت هذايا في القرار اللي باش تاخذه في الاقالة نتاع الاطار الفني. بالنسبة لي انا ما تقعدش خويا تستنى في فرصة اخرى ولا في تعثر اخر يصيب المدرب باش وقت تعاود تخمم في القرار نتاع الاقاله. هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة، أنا راني ما يهمنيش جمعيتي لعبت وصلت ما وصلتش، كي أنا نتفرج بطريقة كيما هكاكا جمعيتي، يعني ما نجم نقول كونتي إطار فني أثبت الفشل نتاعو في الخدمة، الإدارة أثبتت الفشل نتاعها في الانتدابات، نقطة وارجع للسطر. كي قلت وبرحت وعاودت باللي راهو الإدارة قاعدة تعمل في 8 انتدابات série كاسرونات وتجيب لك انتداب باش تسكت بيه الدنيا الكل وتسكت بيه الجمهور خصيصا، راني مانيش قاعد نلعب. راني كي قاعد نشوف باللي البلالي يهز في الجمعية الكل، راني مانيش قاعد نلعب. كيف كيف وقت اللي جابوا المساكني سكتوا المساكني bien sûr بالبلالي، وقت البلالي باش يخرج يجي في بلاصتو المساكني هاكا c'est bon الجمهور سكت من الاخر. ونعرف البهامه نتاع الاطار الفني وقت اللي باش تحط المساكني في بلاصة البلالي وباش تلعب بنفس اللعبة البهامه اللي نلعبوا فيها قبل من الاخر. يعني بالنسبة لي انا نتفرج في كوناتي يلعب على الشيره اليسار، لا المعلم يلعب بالساق اليسار ولا يلعب بطبيعته اللي يحرق في والدين بوه الكلب. وبعد في الاخر بالكل نحن خاطينا خويا ظروف مباراة وما مشيتش معانا ودرشنيه ودرشنيه. يا اخي سامحني يا رسيد البشري، شكون اللي خليه هك؟ شكون اللي اختاره؟ شكون اللي جابه؟ شكون اللي بدا بيه؟ امي امك؟ ما فما حتى واحد. انت خويا المسؤول على الانتدابات، انت خويا المسؤول على الرصيد البشري، انت خويا المسؤول على كل شيء. et de plus تعرف المباريات الجاية بتاعك من غير البلالي، يعني اثبتت الفشل نتاعك انت والاطار الفني مهما كان الاداء نتاع الترجي التونسي باهي عندي انا من الاخر. وباش تقول لي خويا عفره اخرى وفرصه اخرى للمدرب وعندك انت توا شهرين توقف دولي، على الدنيا السلام. والله باش نهز ايديا ونقول خويا برا خويا اشبعوا فيها الجمعية، برا خويا عملوا فيها اللي تحبوا عليه. اما بالنسبة لنا نحن خويا الترجي التونسي nul خسارة راه ما يبدل لي حتى شيء، حتى ربح راه ما يبدل لي حتى شيء. اما الربحه كانت تنجم تضمن ماهر الكنزاري 100%، اما التعادل نجم نقولوا باللي ان شاء الله يا ربي نشوفوا باللي الاطار الفني. السلام عليكم خويا، يزيكم يزيكم. عندي انا خويا باش تحب نبدالك، تحب نبدالك بقبولو قبولو خويا بعد ما رفض لك التجديد نتاعك c'est bon، راه الملاعب خرج من الحسابات نتاعك ومن المخ نتاعك ومن الجو نتاع l'Espérance ومن اللي تتصور في بالك الكل، فهمتني؟ معناها كانت صغير انت باش يعاود يقدم لك نفس الاداء ونفس المردود، انسى. باهي ما عندك حتى ملاعب تنجم تعوضه، مشكلتك اللي انت خويا حتى من البلالي ما عندكش معوض ليه. باه نحي قبولو على جنب، الوسط وينه؟ اعطيني الوسط وينه؟ تعطيني الزحة قاوة وجبالي وينهم؟ بالله فسر لي براس الميم اللي جبتك، برحمة الميم اللي جبتك فسر لي. كوناتي طيشتو على اليمين، بوعالي من غير ما نحكيو عليه عاد ذاك في عالم اخر زاد، اقسم بالله العظيم كيما بن ساحة كيما مكوينه كيما بوعاليه كيما اللي صار في بالك كيما غشه كيما الناس الكل. باه اش علينا من هذايا الكل، وسطك وينه؟ اعطيني خويا انت مك على الاقل بليلي مش موجود يا خويا، وسطك وينه؟ وسطك راهو ما فماش لا 45 دقيقة الأولانية لا 45 دقيقة ثانية، ما فما حتى شيء. تلعب في الكرات العاليين وقت اللي دانو قاعد يعوم الداخل، كبير مش كبير، طويل مش طويل، في عالم آخر. ما فهمتش والله العظيم لاني فاهم الساعة كابيلانتي اللي فيحها فرد فيه ولا ما فهمتوش لحد الآن. اللاعب هذا ما زلت ما استوعبتوش أنا تو، أقسم بالله ما زلت ما استوعبتوش. أظن ما زلت مستوعب باللي يجي في كرات سهلين ويفيحهم بطريقة غريبة، ويجي par exemple في كرات angle fermé ويشوت وساعات يماركي، كيما par exemple بونت البنزرت. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندي انا خويا اللي عجبه كلامي عجبه واللي ما عجبوش ما عجبوش. انا مع قرار اللي قاله نتاع الاطار الفني خويا يزيكم. الادارة يا ربي فك كربه الترجي التونسي والخمج اللي قاعد صاير فيها نتاع الانتدابات ومتاع التهميش اللي قاعد يصير فيها من الاخر. عندي انا قرار اللي قاله نتاع الاطار الفني واجب ولازم توا قبل غدوه، نقطة وارجع للسطر.